السلام عليكم خوتي خواتاتي الغزالات، لاباس بخير؟ نتمنىكم تكونوا مزيان ان شاء الله يا ربي. عواشكم مبروكه. شهيوة مريم تحضر اليوم الصفوف ان شاء الله باذن الله، وغنحضروها مع بعضياتنا كما تشوفوا هنا. تنوريكم راه صافي طحنت المقادير كاملين. درت فيها انا درت فيها غير اللوز والججلان، ما درتش الكاوكاو والكركاع. هادشي اللي درتو، وحبه حلاوة النافعة نتوما والقرفه وداكشي ضروري. كما تشوفوا هنا انا ما تنطحنهاش مزيان، تنخليها تنخلي داكشي المقادير بحال اللوز وداكشي تنخليهم ماشي تنلينهم مزيان باش تيجيو باين في السلو، تيجيو باين زوينين. تنحمر الطحين. ما درتش بزاف، درت كيلو ديال الطحين في 2 كيلو ديال الكركاع وفي 2 كيلو ديال اللوز وكيلو ديال الججلان بلا حبه حلاوة. داكشي جات، عرفتو، جات اخوتي زوينة بزاف صراحة. كما تشوفوا تنطحن دابا هاد هنايا تنطحن المقادير اللي حضرت معاكم. عفوا رانا شوية عيانه شوية اخوتي، ما ديوش عليا. كما تشوفوا هنا عندي جلجلان، هذا كيلو ديال الجلجلان، هنا 2 كيلو ديال اللوز، عرفتي اللوز غزال بلدي زوين. هنا الكركاع كما تشوفوا الكركاع حتى هو زوين، حمرت كلشي في الفران. هنا حبه حلاوة والنافع كما تشوفوا. هنا اللوز خليت باش نديرو هكا، نحمرو هذاك غنحمرو في الزيت، حيت انا هادشي كلشي درتو في الفران من غير اللوز، شوية ديال اللوز اللي سلقته وغنحمرو باش نزين، نخليه هكاك صحيح نديرو تيجي زوين. كما تشوفوا هنا خوتي اللوز انا خليته هكا بقشور، نقيته مزيان ومسحته مزيان، غسلوه هذاك الشيء ومسحوه مزيان، كلشي غسلوه، من احسن تغسلوه كلشي وتتمسحوه مزيان وتتحمروه في الفران، تيجي زعما الصراحة زوين. جا شي سلو السفوف جات واعرة. هنا الطحين حمرته في الفران كما تتشوفوا، ولكن الصراحة خصكم تكون عندكم الكانه وتصبروا شوية، صعيب في الفران هكا. مازال في الكوكوط ديال الالومنيوم، لا بغيتو تحمروه في الالومنيوم في الكوكوط زوين، تجي سهلة، وكاين في الفران شوية الروينه الصراحة. كما تشوفوا هذا هو الطحين اللي طحنت، ما طحنتش انا بزاف، خليته هكا شوية باين، باش من تنديروه تنخلطوه بالزيت البلدية، تيجي يا سلام في الماكلة، تيجي زوين، تتجي تتعطي العطه، تتجي باينة، تتجي تتعطي غير اللوز والكركاع صراحة. كما تشوفوا هنا معايا انا تنخلط تبارك الله الصراحة. هذه الزيت اللي درت، شوفوا الزيت الحرة، الزيت ديال الاندلس زوينة بزاف، شيناها من تما زوينة الصراحة، جات زوينة السفوف، اللون ديالها زوين، ما حمرتش الطحين بزاف. المهم تخليوه بين وبين، المهم تحمروه، ولكن ماشي كاين شي وحدين تيحمروه بزاف يجي السفوف كحلين. هنا تنخلطوه مزيان باليد، ضروري تدلكوها مزيان. درت لها غير الزبدة عفوا، درت لها غير الزيت البلدية، انا ما نديرش الزبدة من الاحسن ما ديروش السفوف، حيت اللي كاين اللي عنده الكوليسترول، كاين اللي عنده، المهم الزبدة ما مزياناش، من احسن الزيت البلدية تجي زوينة الصراحة. وخليوا لي التعليق كيفاش جاكم اللون، كيفاش جاتكم، المهم كيفاش جاكم هذاك الشيء، المقادير اللي درت فيها راه وريتكم كلشي. كما تشوفوا هنا غنستمروا بالتحراك مزيان. انا خليتها درتها فوق الطبلة باش نحكمها. هاد اللوز ها نتوما كيما قلت لكم، هذا اللي قليت انا في الزيت وخليته هكا صحيح، وماشي الاخر حمرته في الفران بالجلود ديالو بالقشور ديالو، تيجي روعه خوتي، ديروه صدقوني تيجي زوين. شو اللون ديالو كيفاش جا زوين بزاف، ونتمنى يعجبكم، وما تنساوش بال like واشتراك، بارطاجوه مع الحباب والاهل والاصحاب، وتنشكركم بزاف، وعواشركم مبروكه، ورمضان ان شاء الله يا ربي ندوزوه ان شاء الله. بالصلاة والعبادة. وراه ماشي غير الماكله هادشي غير دابا صراحة ولفنا نديروه، ما هو راه خصنا الصراحة كاع لا ما درنا شنو غيكون، ما يكون والو. ولكن دابا المشكل ولفنا، ما عندنا ما نديرو. هادشي جاي من الجدود ديالنا، من والدينا. من الزيت تنوريكم الزيت اللي تندير اللي درت، صراحة زوين بزاف، تناكلوه تنفطروا به، راه زوين. اللي ما تيمشيش للمغرب هكا وبغى ياخذو من اسبانيا، من الاندلس، زوين الزيت بزاف، اندلسيه زوينة الزيت ديالو. الا عندكم شي معرفة ولا شي حاجة عندهم الزيتون تشريو من عنده، واخا شوية غالي ولكن زوين الصراحة. حيت ضروري انا هاد البانيو هذا شاريه جديد ومتنسالي بيه، تنديرو في واحد البلاستيكه جديدة وتنحيدو تنطربو كاع. حيت ضروري خصك السفوف، خص شي حاجة كبيرة، حيت القصعه صغيرة ما كاينش شي حاجة كبيرة فاش نخلط. وانا ضروري خصني شي حاجة اللي تكون كبيرة باش نخلطوه مزيان سلو، حيت تيبغي التخلاط. هاد السفوف تيبغي الدليك، تيبغي التخلاط. حيت انا اصلا ما تنبغيش هذاك السلو، هذاك فازق بزاف، لا انا هكا تيجي زوين، هكا ماشي فازق. حيت كاين اللي تيدير له الزيت بزاف ولا الزبدة وتيبقى هكا تيقرصو، لا احسن هكا تيجي زوين خفيف زوين صراحة. هادشي اللي كان، كل واحد والطريقة ديالو. والمغربيات ما شاء الله عليهم كلشي الحداكه تبارك الله، غير هي كل واحد وكيفاش تيدير له. هادشي اللي كاين، ما راه كلشي تبارك الله تيدير السفوف، كلشي تيدير الحلوة، كلشي تيدير ما شاء الله على المغاربة ديالنا. هادشي اللي فينا حنا، فينا غير هادشي، فينا تنعرفوا تبارك الله الحداكه، ما يقد علينا حد. حنا المغربيات كاملين تنقول لكم المغاربة كاملين، عندكم تقلقوا مني. وخليوا لي التعليق، قولوا لي كيفاش جاكم اللون، كيف جاكم ال couleur، كيفاش جاتكم الكركاع، كيف جاكم اللوز. راه اللوز بلدي، شفتوا كي رقيق، راه بلدي هذاك زوين. الجلجلان انا كاوكاو ما درتو الصراحة، ما صافي. اللوز 2 كيلو، ما حتى انا درت كيلو تاع الطحين اللي درت، صافي ما درتش شي طحين بزاف. دابا تنستمروا بالدليك مزيان، تندلكو. ووجدنا السطل ديالنا، غسلناه مزيان وجدناه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. حنا اي حاجة نشاركوها معكم، ما تنخبيو عليكم والو، كلشي تنشاركوه معكم. اي حاجة تنديروها تنحضروها مع بعضياتنا. شي حاجة خليولي في التعليق، بغيتو ندير لكم شي حاجة معمرات، بريوات، بسيطلات، اللي بغيتو خليولي التعليق، قولوا لي بغيت هاد الحاجة نديرها لكم الغزالات ديالي. اي حاجة نقولوها لي نديرها لكم، مشروبات، عصير، flan، المهم اي حاجة بغيتو. الدجاج محمر، الدجاج مبخر، الدجاج معمر بالروب، المهم اي حاجة بغيتو كتبوها لي ونديرها لكم. رغيفه، اي حاجة. انا تنقول لكم اي حاجة بغيتوها قولوها لي نديرها لخوتي. انا زعما اللي قلتوها نديرها لكم، بغيتو المهم اللي بغيتو. هادشي اللي كاين. نتوما غير ديروا ال like واشتراك وتفرجوا في الفيديو 6 دقائق 5 دقائق، عاد ديروا ال like، حيت ال like من تنديروه في الاول تيحيدوا اليوتيوب ما تيعترفش به، خصك ضروري تتفرجي في الفيديو. الله يجازيكم بخير ويرحم لكم الوالدين، تنشكركم بزاف بزاف. هادشي اللي كاين اخوتي. دابا غنقول لكم تهلاو لي فراسكم، وعواشركم مبروكه، ورمضان مبروك، يدخل عليكم بالصحة والهنا يا ربي. وتهلاو في وليداتكم، وتهلاو في والديكم اللي عندكم والديكم تهلاو فيهم، ولا كانوا متوفين الله يرحمهم يا ربي ترحمهم، وتبعنا لهم مسلمين. وتنشكر صحاباتي، تنشكر la famille ديالي اللي تيدعموني، صحاباتي تيدعموني، تتفرجوا في الفيديو ديالي وتيخليو لي التعليق، تنشكرهم بزاف. وتنقول لكم دابا مع السلامه، تهلاو لي فراسكم، bye bye.